شنو جاي تدغدغين بالزبل؟ شلون هسه اقوم تحس الزبل بحلقة؟ شنو؟ امي شمرت جوازي بالزبالة. يجي ببالي الحكي واستغفر الله. شنو؟ اني بيا حال والدفان يغمز لي، وين ماكو عطل يجي علي. جوازك يمي. اشتعلوا اهلك. شبيك وعمى؟ يلا وينهم العراكة؟ خبر الشرطة. دعوف الزربة هسه. هذا لزمة لزمة. عزة شافونا. فضحنا، خرب شبه لك. قومي قومي. لزمة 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 لزمة. لزمة لزمة لزمة. لزمة لزمة لزمة. هاي شبيك؟ طبينا بدون ما نقول لهم. وشنو السينما مال خلفوهم؟ العفو. تقول كافي كافي الخاطر الله، هواي لك مشتاق، كافي ابداعة الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك انهي هذا الشوق وتعال ارجع. كافي الخاطر الله هواي لك مشتاق، عجيب الشوق بقليبك ولا أثر، أنا المشتاق أسمع صوتك الليلة، لأن والله من دونك ولا أقدر. أبيض هذا اللون تمام، أبيض كان قلبي وأنت من مشيت أصبح لونه هسه يميل للأسمر، كل شمة نفس حسرات أجربيها، يعني عليك جاي هواية أتحسر، أنادي بأعلى صوتي بساعة جاوبني. اوقف، وين رايح؟ شعليك؟ شنو شعليك؟ غير اجي وياك؟ ايش دعواك ما تتحاكي؟ شعليك بابا؟ اجي وياك بروح ابويا خل اصعد. اخر مرة. ايه معود. عندي دراجة لا كوستر والله ما ادري. دمشي يا اياد علاوي وبلا لغوة زايدة. والله ما الواحد يصمتك بشعر على هاي الصفنة. تسمعين؟ شعري يفوتك والله. شنو هو؟ تسمعين الشعر هسه؟ اني؟ ايه. يلا. ادري شنو ماما وياك ما تسلمين علي؟ لك انا احبك من كان ما عندنا فايبر بذاك الوقت. تنشب قبل لفك ولا في شعرك العضروطي.